السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخواني اخواتي كل المتابعين، يا رب تكونون بألف خير وسلامة. اسعدتم صباحا اذا كان صباحا، واسعدتم مساء اذا كان مساء. بهذا الفيديو جبت لكم برنامج هو لاسترجاع الملفات المحذوفة، يرجع الصور والفيديو. طبعا قاعدة عامة، اي برنامج تريد تسترجع به ملفات مستحيل يرجع لك اذا ما كان الجهاز بي root. اذا ما بي root، و root لازم عن طريق الحاسبة، يعني توصل الجهاز بالكيبل وعن طريق الحاسبة، عن طريق برنامج. انا استخدمه برنامج صيني اسمه كينج. اللي يريده انا ارسل له اياه. طبعا بالمناسبة، اللي يريده ارسل له اياه على الخاص، شوفون على التليجرام، على الفايبر، انا بخدمته. طبعا وكلمة root، كلمة root يعني بالانجليزي هي معناها الجذر، معناها الجذر. يعني لا، من نقول برنامج يحتاج root، يعني تنطيه صلاحية الدخول الى ملفات الجذر، الملفات الداخلية. هاي الملفات محمية طبعا من الشركة، يعني من شركة سامسونج. انت بهذا البرنامج راح تكسر هذا الحاجز، حاجز ال root، وتطب للملفات الداخلية. هو هذا المعنى لكلمة root او الجذر. يعني شوف اكثر برامج الهجر، يعني برامج الهجر او برامج التصوير، برامج تتطلب root، يعني برامج تكون راقية تتطلب root، اللي هي تعني ال root، تتطلب root، واكو برامج يعني تشتغل عادي بدون root. فالبرامج اللي تتطلب root لازم تسوي ال root عن طريق الحاسبة عنده ينجح عندك عن طريق الحاسبة، مو ال root اللي يجي ويا نسخة الاندرويد، لا، هذا root محدود، تنطيه الشركة root محدود. نسخ الاندرويد الحذيثة، يعني مو ال Grand و Grand 2، لا، يعني شلون نقول G 1، G 2، G 5، A 3، هذين النسخ الحديثة بيهن root، يعني اي برنامج تقدر تنصبه بس root محدود، root محدود. المهم نجي للبرنامج. البرنامج هذا قدامكم، DR Fone الازرق، نضغط عليه. جاي تشوفون اخوان هذا البرنامج، جاي تشوف Photo and Video Recovery، هنا نضغطها. بهاي الواجهة طلع لك صيغ الصور اللي يرجعها. هاي الصيغة مشهورة، اللي JPG مشهورة، يقول كاتب امامها taken by camera، اللي ماخذها بالكاميرا، هاي الصيغ. وهاي الفيديو، صيغ الفيديو MP4 taken، ايضا هم ال MP4 طبعا صيغة مشهورة اللي بالموبايل، يقول لك اللي اخذتها بالكاميرا يرجعها. وهاي صيغ، يعني صيغ فيديو مشهورة طبعا. شلون ترجع؟ على السهم تنقر عليه، تظل تنتظر، جاي تصفح. هنا جاي تشوف internal storage، الذاكرة الداخلية، وهذا الخيار الثاني مقصود به ال SD card، طبعا بطاقة ال RAM. نختار الذاكرة الداخلية وننطي scan. جاي تشوفون شباب، ما شاء الله، ابو سعود منور قدامكم، حسن الشمري منورين، منورين كل المتابعين. جاي تشوفون اخوان هذا عداد الصور اللي استرجعها فوق 390، 92، 95. ما اقدر انزل لي جوا الصفحة الصور، حفاظ على الخصوصية. شوف اخوان 1700، طبعا انا حددت صيغة واحدة JPG، ما حددت كل الصيغ. لو محدد كل الصيغ مال الصور راح يطلع ملفات، يعني صور هواي جدا. انا اتذكر مرة يعني رجع لي 15,000 صورة، حددت كل الصيغ مال الصور. وتقريبا 15 ونص، 15 الف صورة ونص رجع لي. طبعا اخوان، خاف يسمعون اصوات خارجية يعني بالفيديو، انا الفيديو مسجله بمحل عملي، يعني ارجو المعذره اذا صوتي الداخلي الفيديو. هنا انطانا complete وعدد الصور المسترجعة 2237، found وجد. كل ما هنالك تضغط على الصورة، انا ما اقدر شوي حفاظا على خصوصية الاصدقاء واللي صورهم موجودة، تضغط اي صورة وتنطي save، علامة تطلع عندك علامة شلون بطاقة الذاكرة، تنطيها حفظ بالجهاز، تنحفظ عندك الصورة، يعني فد شغلة بسيطة وانتم عارفينها. يا شباب، لهنا وينتهي الفيديو، واي استفسار، اي اشكال بالبرنامج، اترك تعليق اسفل الفيديو وانا في خدمتكم. اخوكم سعدون الزبيدي.